والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اجتبى. أما بعد، فمدير هذا المعهد فضيلة الأخ الكريم نجيب الحسن الصديقي الندبي، وجميع مسؤولي هذا المعهد وأساتذة والطلاب، وكذلك المشرف والمشرفين على هذه الرحلة التعليمية الترفيهية والتربوية وما إليها. فأيها الإخوة الفضلاء، في بداية هذا العام الدراسي آلت الرئاسة إلى تلميذ النبيه النبيل الفاضل المخلص المؤلف المحقق الأخ الجليل السيد بلال عبد الحي الحسني. آلت الرئاسة إليه، فإن هذا الفتى النابغ قد أخذ بعد تولي الرئاسة جلسات واجتماعات بينه وبين المدرسين والإداريين والمسؤولين وغيرهم، حتى يقوم بما قيده الله له على بصيرة تامة. ومن خلال هذه الاجتماعات ومن خلال هذه الجلسات التعليمية والتربوية وإعادة النظر في المقررات الدراسية، اقترح في إحدى الجلسات عزيزنا الفاضل الأخ محمد ظفر الدين الندبي بارك الله فيه، اقترح في الجلسة قيام الرحلة الطلابية، وأنا كنت أول مؤيد ومشجع لهذا الاقتراح، أليس كذلك؟ توافق أو نسيت؟ لا كيف لا يا شيخ. فأنا قيدت وقلت كنا في الجامعة الإسلامية بالمدينة طالبا، وكان هناك نظام الحلقات، نظام الرحلات، والحلقات كذلك تابعة للرحلات. ونظام الرحلات فكنا يتعرف بعضنا بعضا، لأن الجامعة جمعت طلاب 80 دولة تقريبا. كم؟ 80 دولة، من أقصى الدنيا إلى أقصاها، ومن أرجاء المعمورة جميعا. فكل يوم الخميس ليوم يومين، وكذلك في أيام الإجازات في داخل المملكة العربية السعودية، تارة إلى أحد، وتارة إلى بدر، وتارة إلى خيبر، وتارة إلى تبوك، وتارة إلى الطائف، وتارة إلى مكة، وتارة إلى ينبوع البحر. هكذا كانت الرحلات. وكان الأستاذ القوي كأنه شاب يشاركنا ويصاحبنا كطالب وكمشارك في هذه الرحلة، حتى في الرياضيات كذلك، في النشاطات الرياضية وفي المساجلات الشعرية وفي المسابقات القرآنية كان يشاركنا، حتى في الطبخ، حتى في كل شيء يشاركنا. والله سبحانه وتعالى أيها الأعزة خلقنا ليش خلقنا؟
خلقنا شعوبا وقبائل لنتعارف، ليس معنى التعارف What is your name? My name is أبو صهبان. ليس هذا هو التعارف فقط، وإنما التعارف يتحقق بالمعايشة في يوم، يومين، 3 أيام وأسابيع، بالمعايشة حتى الإنسان يعرف كل مشارك في الرحلة هو يتعرف على صاحبه، يتعرف ما أكرمه الله من خير ما لم يكرم به هو. فهذه الرحلة إنما يكون التبادل الثقافي، والتبادل بمعنى التبادل الخلقي والسلوكي والعلمي والتربوي وما إلى ذلك. انتظر. سأتمم إن شاء الله حديثي المختصر هذا، وسيكون لنا عود إن شاء الله بعد المغرب عندما تبدأ جلسة المساجلة الشعرية. كنت أقول أن هذه الرحلات لها فوائد، والإنسان يتعرف بعضنا بعضا. وللتحقيق فنحن اقترحنا على الرئيس فهو قبل ذلك، وبدأت هذه السلسلة من رحلة إلى معهد دار العلوم، أول رحلة، وهذه ثانية. وخلال هاتين الرحلتين نحن قمنا برحلة إلى مدينة رامبور لزيارة مكتبة رضا لايبراري برامبور للوقوف على المخطوطات. والحمد لله كانت الرحلة ممتعة جدا، والطلاب يعني كانوا فقط عددهم 15 من قسم التخصص في الحديث. ونحن أقمنا يومين في مدينة رامبور. أما يوم الجمعة فنحن وقمنا برحلة إلى منتزه وإلى مصطاف، وهو نينيتال مع الطلاب. نحن استجممنا وتمتعنا في ماذا يوم كامل في نينيتال، وذلك للتمتع والاستمتاع والاستنتاج والتعارف. ثم رجعنا الحمد لله. فهذه الرحلة والجامعة تشجع على القيام برحلة، ففيها ومن خلال هذه الرحلة أنتم إن شاء الله تستفيدون أكثر، وستزول ماذا الإحن والظنون والشبهات والشكوك وما إليها. كل ذلك من خلال هذه الرحلات ومن خلال هذه المعايشة في يوم ويومين إن شاء الله كل ذلك ستزول وتتحقق مع الأهداف والغايات المنشودة من القيام بهذه الرحلة. فإن شاء الله نحن ولنا عود بما فتح الأخ فرمان، دكتور فرمان، بعناية دار العلوم باللغة العربية. فلنا عود إن شاء الله في الحفلة الشعرية إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.